انا j'ai envie de poser une question لخونا Trap King, vu que راهو معنا اليوم هنا في Jow Radio lycéen média. سمعنا بليك عرضوك في بزاف بزاف les émissions في la télé، ومنها l'émission تاع الزنقاوي وين شفنا كاع l'équipe TCE et tout ça، كاع صحابك كانوا تماك et tout, pourtant انت ما كنتش راك فاهم. Donc وعلاش ما تحبش تجوز في les médias؟ وعلاش ما يا تحبش؟ خويا. C'est comment؟ Qu'est-ce qui se passe؟ نريح، نحب toujours نريح rap underground. كاينه حاجة ثانية خويا العزيز. دوك ماشي حنا نعايروا اللي دخلوا خماجهم تاع الانستغرام للعائلات الجزائريه، وحنا ندخلوا خماجنا تاع اليوتيوب، parce que الراب طياح. C'est normal. الراب فيه كلام بديع، الراب فيه كلام الشارع، راك فاهم؟ الراب جاي هكذا. ما ندخلش خماجي للعائلات الجزائرية اخويا العزيز. احنا ما نكسروش الحرمات تاع العائلات الجزائرية غير باش نبانو. انا خماجي نخليه في اليوتيوب خويا، ماشي نحكيو على هذوك اللي يجيبوا خماجهم تاع الانستغرام يجيبوه في العائلات، يجيبوه في les chaînes télé، وانا ندير كيما هما. خو تقدر تشوفني في التلفزيون كممثل هكذا زعما نلعب فيلم، تشوف جبريل زكري جيمي في فيلم، بصح ما تشوفنيش في حصة نحكي على الراب ديالي خويا. حنا حاكمين سبعنا ونعرفوا قدرنا خويا. C'est vrai نقولوا كلام بادئ، mais عندنا حدود خويا العزيز، فاهم؟ كي نكون في اليوتيوب ما نضر حتى واحد. عندك كيما تسب، خويا العزيز، كيما تسب المواقع الاباحية تسب اليوتيوب. المواقع الاباحية ماشي جات لك هكذاك. Trap King ما يجيش لدارك. اخويا تتحوس عليه. هذه هي. كي تجي تشوفني في حصة هذا تلفزيونية نحكي على الراب ديالي، تما اللي حاسبني، بصح دوك راني بعيد عليك، فاهم كيف؟ ما تقدرش تروح لل bar en famille تقول لهم جيت نتعشى ما تشربوش قدامي. انت اللي واش داك للبار؟ كي يجي يشرب لك قدام داركم حاسبو. هكذاك Trap King ويطيح في اليوتيوب. C'est ça. D'ailleurs هادوما اللي يحكوا على السبان تاع الراب يسمعوا السبان تاع تونس وتاع المروك، normal تاع الجزائر يجيهم. فرنسا. تاع فرنسا نقولوا معليش français، بصح تاع المروك وتونس كنت فاليديوه اخو، راك فاهم؟ يسمعوه. تاع الجزائر زعما راني في اليوتيوب مانيش ندخلكش للتلفزيون، راك فاهم؟ ما نكسرش الحرمات تاع العائلات الجزائريه. وكاين ناس ثاني كيف كيف تريكلامي طياح. انا راني نشوف برا خو، راني عايش برا خو، تلقى صحاب الرجله مافيا يطيح قدام العائلات، قدام الشيوخ ولا العجايز، ما حد ما يدخل روحه خو. تجي عندي اليوتيوب تقول لي طيح، خو راني بعيد عليك، انا راني في اليوتيوب. Donc كي ندخل les émissions تما شغل قصرت في حق العائلات والحرمات تاع العائلات الجزائرية. انت راك واعي ب style تاعك وراك يا خويا. انا باش تقول لي زعما نقي الراب تاعك باش تدخل les familles، خويا les familles يسمعوا ناعمة عبابسه، يسمعوا قروابي، يسمعوا شعبي، ما تسمعش راب. الحورش. الراب مديور للشباب للشارع خويا، يريح في الشارع. C'est ça, c'est ça. وحنا شفنا بليك Trap King il a plusieurs casquettes. تما بكري كان joueur تاع foot، من بعد ولا boxeur، ومن بعد rappeur، ومن بعد y a des chances que نشوفو كاش نهار Trap King في التمثيل. Pourquoi pas؟ بنادم عنده دوك 29، ما راح يبقى في اليوتيوب يبلبل وما يشوف حاجة اخرى. يا خويا ان شاء الله، on espère.